اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. يا رحيم يا كريم يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأنزله المقعد المقرب. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وأنزله المقعد المقرب وأنزله المقعد. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم آنس وحشتي في قبري. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم، واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسيت، وعلمنا منه ما جهلت، وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إني أعوذ بك من المأثم والمغرم، ونعوذ بك من النار، ونعوذ بك من عذاب القبر، ونعوذ بك من فتنة المسيح الدجال. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد النبي الأمي وعلى آله وسلم تسليما. ربنا ظلمنا
وقنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت، يا أكرم الأكرمين ويا أجود الأجودين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم انصر الإسلام في فلسطين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في فلسطين، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كشمير، اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم انصر المجاهدين في كل مكان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان، اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد عبدك ورسولك، وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني، اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، يا منان يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا منان يا رحمن يا ذا الجلال والإكرام، يا رب العالمين يا رب العالمين. صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا ومولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين، برحمتك يا أرحم الراحمين.